يلا سي كريم، واجد ليا ولا؟ واجد السي سفيان. عندك جبتي شي حاجة انت مزيانه؟ هو كاين اسئلة ثقافية رياضية كاع. ما نعرفش، عندك شي حاجة صعيبة شي شويه؟ سير، توكلنا على الله. شكون كان عميد الفريق في كاس العالم في كولومبيا؟ كاس العالم في كولومبيا، كاس العالم في كولومبيا ما كنتش، كنتي نتايا، انا ما كنتش. كان عادل هابيل l'adjoint ديال السي هشام حاليا دابا اللي معنا. شنو كان دار عادل؟ بالمناسبة كنسجل هدف كانوا من اجمل الاهداف وتكلاسا حتى في la FIFA، كلاسا وهي كسفيان تكلاسا في la FIFA من الاهداف الجميله. شحال عدد الاهداف اللي سجلها المنتخب الوطني في دوره كاس العالم، في دوره المشاركة ديالو في تايلاند؟ ايه، خمسه البيوت في تايلاند. خمسة البيوت في تايلاند. كولومبيا في 2016، 3 ضد ايران و3 ضد اسبانيا، هي 6. 6 صحيح. وضد كاس العالم الاخرى اللي في ليتوانيا كنا ماركينا 14 الاهداف. كنا ماركينا 14 بيت، كنا ماركينا 14 بيت. كنا ماركينا ضد سولومون 6، ضد تايلاند 1، ضد البرتغال 3، 7، وضد فنزويلا 3. تبارك الله عليك. يعني المجموع هي 24 بيت. شكون اللي كان خدا في كاس العالم الاخرى احسن لاعب في كاس العالم؟ الدورة ديال ليتوانيا. اييه. الصديق ديالكم ريكاردينيو. ريكاردينيو. اييه. ديال اللاعب البرتغالي. عقلتي نهار تاهلنا لكاس العالم ديال تايلاند، لعبنا ال barrage، لعبنا ضد المنتخب المغربي، لعب الموزمبيق. انا كنت في ذاك المباراه، كنت جالس. انا كنت تفرجت في الماتش ديال ال retour. تفرجت في ال retour. ماتش الاياب في قاعة بن ياسين. هنا ضد الموزمبيق. اييه. شحال كانت النتيجة ديال l'aller والنتيجة ديال ال retour؟ l'aller كانوا ربحوا ب 6-1، 6-2. 6-2. وماتش ال retour اللي كنت تفرجت فيه، اييه، ماتش ديال ياسين، كان خسر المنتخب المغربي 4-1، وال total ديال المباراة بجوج 7-6 باش سالات. المنتخب الوطني الاولمبي شارك مؤخرا في الالعاب الاولمبية وكان ربح برونزيه. ياك؟ غتعطيني ثلاثة سميه ديال ثلاثة اللعابه كيساليو بنفس القافيه، ونزيد نسهل عليك، كيساليو باليا. ثلاثة اللعابه المنتخب ديالنا اللي حقق الاولمبية كيساليو بحرف الياء. المهم اول واحد اللي غادي نقول حكيمي. زيد واحد باين. بدا الهداف ديال الزلزولي محسوب ولا من الزلزولي؟ لا، حتى هي محسوبة. واحد هو الهداف ديال دوره الالعاب الاولمبية، هذا هو الهداف. الرحيمي. سفيان الرحيمي. شنو سميت اول لاعب مغربي سجل هدف في المونديال؟ كرة القدم. كرة القدم. بسم الله، بسم الله. لان الفوتسال بغيت ندير لك الفوتسال، والفوتسال ولا معروف، عارفين الناس. اول لاعب اللي ما سجل يحيى جبران في كاس العالم ديال المكسيك 1970. المكسيك، برافو عليك. 1970. وانت زعما قلت انا ال capitaine راه قاري التاريخ. وبالمناسبة الله يواليه برحمة الله المرحوم حمان. تبارك الله عليك. ملي قلت لك الله يواليه برحمة الله قربت لك شي شوية. كتلعب في واحد الماتش، عندك جوج اختيارات، تعطي ال assist ولا تسجل الهدف، شنو كتختار؟ شوف الصراحة تكون هي تكون مساهم في فوز ديال المنتخب المغربي في شي مقابله، هذا راه بحد ذاته راه هذا راه انجاز. هذا bien sûr كلشي غادي يقول هذا الجواب، ولكن عطيني ما بين جوج، soit assist soit marquer، soit غير نديفوندي وندافع والاخرين يماركيو. المهم تساهم في الفوز ديال الفريق ديالك. يعرضوا عليك شي عراسيه، ايه، واش تمشي بجلابه مغربية ولا تمشي بال complet؟ صعبت عليك، جلابه مغربية ولا تمشي بال complet؟ صعبت عليك دابا، عرفتك عزاز عليك les complets. ما يمكنش عرس مغربي وغتلقى شوف الناس شنو لابسين، ما نقدرش ناخذهم بجوج. صافي بدل، انت هو العريس ولا وحده؟ امشي مع ال complet ماشي ما يمكن، لانه جلبه مغربية كو كان العيد كو كان نمشي مع. عاود لينا على القصة ديالك فاش كان تيمنعك الوالد ديالك تلعب كره القدم. تيمنعني بحكم ان زعما الاولوية كانت للدراسة. الدراسة، الوالد كان تيبغيني نقرا، وهذا داكشي علاش كان اي اب ديال اي واحد واي ام. والحمد لله الان اش كيقول لك الوالد؟ الحمد لله انت سفيان قريتي، خذ راحتك، قريتي ولعبتي، قريتي ولعبتي الحمد لله، من فضل الله سبحانه وتعالى حصل على الحمد لله. واحد الشيء يمكن له يكتب وما يقدرش يقرا. يكتب وما يقراش. stylo، filtre. حاجة اللي انت هي كتبكي كنت كتقطعها ونبسط لك هو راه شحال هو سؤال كاين هذا كيدور هذا. لا عرفت كدير في salade marocaine. Salade marocaine. معروفين حنا بهاد البصله. البصله الا خلطنا الصفر والزرق شنو كيعطي؟ الصفر والزرق بلاش بشوية عليك، شنو يعطيك؟ خضر. سير على هو ولا ماشي هو؟ هو هذا. هو اصله من الماء، الا وضعناه في الماء كيموت. اصل ديالو من الماء. من الماء. الشتا كاين، الشتا كاين، التبروري كاين، الثلج. ولا درتي في الماء كيموت، كيدوب زعما. لا كيموت. الثلج. المهم في السؤال الثلج. ما هو الشيء اللي عندك انت بوحدك ولكن العائلة ديالك كيستعملوه اكثر منك؟ الصورة ديالي. لا، حتى ما يمكنش نبقى نشوف تصويرتي. الناس يقدروا لا، علاش يستعملوها؟ خص الاستعمال، خصهم يستعملوها اكثر منك. تيستعملوها كيعيطوا لك، تيستعملوها اكثر منك. انا عطيتك الجواب وانت مازال ما انا خصني دابا نعيط لك ونقول لك الجواب. كريم الاسم ديالي. برافو عليك، كنتي في المستوى رغم انك خديتي بزاف ديال الوقت باش تجاوب، خديتي بزاف ديال الوقت. كنطلب من الجماهير المغربية انها تساندنا ان شاء الله في هذا كاس العالم، وان شاء الله نتمنوا اننا نكونوا عندنا حسن الظن وحسن الثقة ان شاء الله باذن الله. نتمنى نكونوا خفاف على القلب ديال الجمهور المغربي. فهاد ضحكنا شوية، درشنا مع ال capitaine ديالنا سفيان مسرار، وكيف ما قال لكم ال capitaine كنتمناو الدعوات ديال الجماهير المغربية والتحفيزات ديالهم اللي مسانديننا دائما ان شاء الله يا ربي باش نحققوا لهم شي حاجة اللي تفرحهم.